السلام عليكم خوتي خواتاتي بنياتي، كي دايرين؟ انا جيت عندكم بعد ما وجد لي الكعك ديالي. ها هو الكعك الوجدي، الكعك الوجدي الفرنسي الفاسي. ايوا قبلوا على خالتكم هنايا وتنتمنى يعجبكم. هانتوما شوف كي جا، ها هو مقرمش، ها فتيتي، ها تبارك الله ومقرمش وكلشي. ايوا هي هذيك، وقبلوا عليا وتنتمنى يعجبكم. واللي دخل ان شاء الله جديد يفعلنا الجرس، مرحبا به عندي، والقناة قناتكم، وبلا بكم انا ما تكونش قناتي صراحة. هي هذه، وتنشكر كلشي اللي تيخليو لي تعليقات زوينين، واللي يدخل يفعل الجرس ويدير لي like ويدير لي شي تعليق زوين. وتنتمنى يعجبكم هاد الكعك ديالي، وقبلوا على خالتكم هنايا. ايوا هو هذا، وان شاء الله دابا غادي نمشيو للمطبخ نشوفوا المقادير ديال الكعك اللي درنا. ايوا تنحييكم جميعا داخل المغرب وخارج المغرب، وجميع المتتبعين ديالي من الدول العربية اينما كانوا اينما وجدوا. السلام عليكم، الى المطبخ. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس بنياتي؟ كي دايرين شوية؟ تنتمنى تكونوا بخير. هذا فيديو جديد جيت عندكم، توحشتكم، نشارك معكم واحد الوجبة. وقبل ما نشارك تنحييكم جميعا داخل المغرب وخارج المغرب، كما تنحيي جميع المتتبعين ديالي من الدول العربية، تنحييكم جميعا. والمهم هذه وجبة، عفوا هذه حليوه ديال الكعك بحال الفقاس، راه معروف كعك الوجدي، كل واحد وشنو الوجدي كلشي. المهم كعك غادي نشارك معكم هذا الكعك ونتمنى تقبلوا عليا. دابا غادي ندخلوا المقادير، بسم الله على بركة الله. عندي هنايا جوج كيسان ديال زيت العنبه، عندي جوج كيسان ديال سنيده سكر السميد اللي حرش. عندي هنايا هذه راه فيها 15، هي راه انا ما ندير فيه 15 غرام، هذه هي فين هي راه 16، ولكن هذه فيها 15 بركة. اللي بغا يدير 16 يدير. هذه فيها سميتو ديال المازهر، فيها 8 ديال الغرام، قرصة ديال الملحة، شوية ديال القرفه، عندي هنا جوج معالق ديال النافع البستاني مدقوق، عندي هنا النافع، عندي حبه حلاوة، عندي الزنجلان. هاد الزرارع كل واحد يدير على قد اللي بغا هو. عندي 4 البيضات، عندي هنايا كاوكاو مطحون واللوز مطحون والزنجلان مطحون. ها هو فين هو بغيت نديرو فيهم. عندي الكعك ديالي ديال خالتكم هنايا قبلوا عليه، وعندي هنا ماء زهر، وعندي هنا هذا الماء، وهو الدقيق حسب الخليط، الدقيق من النوعية الممتازة هو. يلا نبداو على بركة الله، بسم الله. نديرو الزويته، ها هي الزيت، ندير السنيده، ها هي سنيده، جوج كيسان ديال العنبه سنيده وجوج كيسان ديال العنبه ديال الزيت، زيت المائدة. ندير بعدا البيض، 4 البيضات ها هما، بسم الله. وكنت نشارك معكم هاد الكعك مزيان الفطور، تيصلح الفطور، تيصلح الكاسكروط زويون بحال الفقاس نيت، فقاس بيردي ديك شحال هادي، ما دابا راه ولاو تيديروا اللوز يديروا. ايوا توحشتكم وقلت نجي نشارك معكم هاد، بسم الله. هانتوما نخلط هادشي مزيان، ندير سنيده وغادي نرجع لعندكم عاود نكمل هذا الباقي، المقادير الباقية. هانتوما ولاد بنياتي، هانتوما خوتي خواتاتي، ها القوام ديالها كي داير، هانتوما ها هكا، ها هو. دابا غادي نشكلو ان شاء الله وحيده وجوجات هكا، ناخد المقص نديرو هكا، نجي لهنايا ندير هكا، وغادي. عاوتاني نهزو وحيده اخرى. هكا هادي درتها ضعيفة. هما هكا عاوتاني ندير لها هكا. انا راه دايرة نضاضر تيبانو كبارين ونهرت. عاوتاني ندير لها هكا، نديرها هكا. ندير واحد الطريقة هنايا. ها شوف ها غادي هكا، ها هو فين هو. غنبقى غادا هكا تنسالي العجينة ونولي لكم ان شاء الله.